ساكنة يا رب أنا قلب أنا قلب احتياج var sana gel sana gel bir vakit gelerdin yine gel yine gel sakinle yarım bana gel bana gel Sakinle yarım bana gel bana gel ihtiyacım var sana gel sana gel bir vakit gelerdin yine gel yine gel sakinle yarım bana gel. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معاكم شلاضه، يعني كتحضر في المناسبات ولا للضيوف. انا غادي نحضرها فواكه البحر، كتجي زوينه وصحيه وطريقه سهله للتحضير. خليكم معايا ومع المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله باذن الله. ساكنة يا رب أنا قلب أنا قلب بسم الله. نبدا مع المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. غادي نحتاج 400 غرام ديال القمح، كيكون على شكل هكا، كيكون طايب نص طيبه. عندي حامضه، نص معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه صغيره ديال الملحه، قليب ديال الخس. عندي الفرماج مناسب للاعشاب، جوج علبات ديال الطون ديال الزيت، 200 غرام ديال الحوت السومو مدخن، 200 غرام ديال الكروفيت، 6 طريفين ديال السليمي، جوج خزوات محكوكين رقاق، علبة ديال الذرة، زيتون اسود، زيتون اخضر مقطع دوائر، جوج حبات ديال المطيشه مويان، زيت الزيتون. دابا الماء ديالنا سخن، غادي نضيف معلقه صغيره ديال الملح في الماء، وغادي نضيف القمح ديالنا في الماء يتسلق. صافي دابا ضيفتو وغادي نخلطو شويه بالمعلقه هكا، وغادي نغطي على الطنجره. غادي نخليه ما بين 10 دقائق حتى ل 12 دقيقه يطيب، وغنطفي عليه البوطه. دابا غادي نضيف هاد المكونات في الاناء كاملين وغادي نخلطهم وغادي ندخلهم للثلاجه. من بعد خلطت هاد المكونات، دابا غادي نغطي عليهم في الاناء وغادي نتسناو القمح ديالنا يطيب. عصرت داك الحامضه اللي عندي وغادي نضيفها في الزلافه. غادي نضيف عليها 3 المعالق كبار ديال زيت الزيتون، ونضيف عليها شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، وغادي نخلط هاد المكونات مزيان. دابا غادي نغلف داك الطريفين ديال السليمي ديالنا بالصومو، كنديرهم بحال الطريقه هكا وكنغلفهم. من بعد غادي نقطعهم. دابا راني غلفتهم، غادي نشد الموس وغادي نقطعهم قطعات صغار على هاد الطريقه هكا. دابا ساليت الكميه اللي عندي كلها بالتقطاع، بقاو ليا 3 طريفين ديال السليمي، غادي نقطعهم طريفات صغار. غادي نجيب هاد العويد، غادي ندير فيه طريف ديال السليمي، وغادي ندير فيه حبه ديال الكروفيت، غادي ندير فيه طريف ديال الفرماج اللي منسم بالاعشاب. صافي كنستمر على هاد الطريقه هادي حتى كنسالي الكميه اللي عندي كلها. دابا القمح ديالنا راه طاب، انا خدا ليا 12 دقيقه باش طاب. دابا غادي نطفي عليه البوطه. دابا القمح ديالنا رحنا صفيناه ونشف، ما كيجيش مليط. دابا غادي نضيفو على هاد المكونات اللي عندي في الاناء.
كنضيف النص وكنخلط، وعاد كنولي نضيف النص الاخر، يعني ما كنضيفش الكميه في دقه واحده باش كيتخلط ليا مزيان. دابا غادي نخلط مزيان هاد المكونات حتى يتخلطوا ليا. دابا غادي نضيف لاصوص ديالنا على هاد الشلاضه من الفوق. صافي كنخلط مزيان لاصوص وكنضيفو من الفوق. دابا من بعد ضفت لاصوص غادي نخلط مزيان باش يتخلط ليا مع هاد المكونات مزيان. انا شديت هاد المون وغلفته بالسلوفان من الداخل. هاد المون عندي فيه 25 سنتيم. دابا غادي نضيف التخليطه ديالنا في المون. صافي كنضيفها بشويه بشويه حتى كنضيفها كامله وكنقادها مزيان. كنحاول كنبقى نكسي عليها باش منين نبغي نقلبها ما تضيعليش، يعني تبقى شاده راسها. دابا الشلاضه ديالنا دخلناها الثلاجه وبردت. دابا غادي نقلبها في الطبسي اللي غادي نقدم فيه الشلاضه. يعني كنحاول نقلبها غير بشويه باش ما نضيعها. صافي كي كتشوفوا راني قلبتها وغادي نحيد لها السلوفان غير بشويه باش ما تضيع ليا، يعني واخا تضيع من شي بلاصه يعني غادي نقادها. دابا غادي نزين الشلاضه ديالي. غادي نبقى نوضع الوريقات ديال الخس مع الجناب. صافي كنبقى نوضع حتى كنسالي الكميه اللي عندي د الخس كلها. من بعد كنضيف الحوت من الفوق، كنزين به من الفوق بهذه الطريقه هكا. الحوت كيعطي ديكور زوين وكيجي زوين في الشلاضه. من بعد غادي نضيف مطيشه في الجنيبات. صافي كنستمر بهذه الطريقه هذه حتى كنسالي الشلاضه ديالي كلها بالتزيين. Sakinle yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinle yarım bana gel, bana gel. Sakinle yarım bana gel, bana gel. İhtiyacım var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinle yarım bana gel, bana gel. Gözlerim yok. ها هو الطبق النهائي ديالنا واجد اللي حضرته معكم اليوم. الشلاضه اللي حضرتها فواكه البحر وقدمت معاها الدجاج محمر بالضغميره. الدجاج زينته بالقرقاع والبرقوق. انا ما كانش عندي الوقت يعني اللي غادي نصور الدجاج، يعني حضرت معكم الشلاضه فقط. كي كتشوفوا الشلاضه كي جات كتجي زوينه وصحيه وطريقه سهله للتحضير. نتمنى الطبق اللي قدمت اليوم ينال اعجابكم. كنقول لكم بالصحه والراحه. نتلاقاو في فيديو اخر جديد ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لي جيم، واللي ما تشاركش في القناه يتشارك في القناه باش يوصلوا الجديد. كنقول لكم بالسلامه عليكم وتهلاو في روسكم. Sakinle yarım bana gel, bana gel. İhtiyacın var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinle yarım bana gel, bana gel. Sakinle yarım bana gel, bana gel. İhtiyacım var sana gel, sana gel. Bir vakit gelerdin yine gel, yine gel. Sakinle yarım